البال بلي كندير بحال هكا في la vidéo. Sorry guys, c'est impoli de mâcher un chewing-gum قدام 3 المليون ديال الناس بهاد الطريقه. Normalement خصني ندغ المسكه وما تسمعوهاش, mais je sais pas être discrète en mangeant un chewing-gum, en mâchant un chewing-gum. كنعرفش ندير هكا. انا تنحس دوك الناس اللي تياكلوا مسكه بحال هكا ما كتعرفش كاع بلي فمو مسكه، بقى داير هكا تياكلها discrètement بحال جالس في القسم. انا في القسم اللي عندي هاد الموهبه ولا كنلصقها هنا. نتسناكم تجاوبوني على هنا. Mais sinon المسكه خصني ناكلها بحال هكا. داكشي باش من الاحسن ناكل المسكه بوحدي باش ما نصدعش شي واحد. وحبذا لو.